شلونه؟ الو، هلا حبيبي، شلونك؟ انا ابو الاشعار البارحه. ها؟ ابو الاشعار. انت ابو الاشعار؟ هلا ابو منو جي ابو الاشعار، جبت الدفتر وياك؟ البارحة تحكي علي، انا سمعتك لما هذا قال لك شنو ابو الاشعار، ما مقتنع بيه. لا لا لا، انا ما قلت هيك، لا. شلونك؟ لا ما قلت هيك، لا تظلمني. شلونك؟ لا تظلمني، لا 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 تنكد علينا عيشتك. يا اليوم هم عنداني. عندك شعر؟ إيه؟ لحظة لحظة، وقف زعبور، قوم عندنا شعر. قوم. اي وقف، اي طلعني طلعني. اخوان ابو العود قعدوا من النوم. يلا اخوان، اخوان قعدوا من النوم، يلا عيني. عندنا عود، عندنا عود يمكن مو؟ اكو لا. اي اكو، كل شيء اكو، كل شيء اكو، بس لحظة اريد نسوي لك اجواء. اكو لا. اكو والله، بس اصبر، لا تظل شو اسمه. اصبر، وقف، وش بيك مستعجل؟ يلا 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 استرخي، اريدك تهدئ، بس ما تنسى اريدك تعيش الجو. يلا براحتك، مو تقرا لي كانه قارئ دعاء التلميذ، لا اريدك تعيش الجو. تمام؟ تعيش الجو، اريدك هيك تكون. اذا اول شيء تبدي لازم تقول يقول على الحب، الله على الحب. اخوان اذا اكو ايكم طو شوي. يلا ابدي ابدي، روح. ايه. من انت يا من جعلت قلبي، من انت يا من جعلت قلبي ينطق اشعار. خلص شعر؟ من انت يا من جعلت ابكي فيك ليل ونهار. ايه. هل انت القمر؟ والله ما ادري. القمر ياتي ويغيب، هل انت الشمس؟ الشمس بركان من لهيب، هل انت حليفة مهاجمه هذا النصيب. الله. عندك غيره؟ عندك غيره؟ نقول كان ريحه يتحنن البيت. اي. عساها بخت من سوى الموبايل، وعساها بخت هذا النص بالبيت. اي. وخلى الحب كلامي بس رسائل، مو ضد التصوفات الملجوء، المواقف زمان انسان جاهل، بس راحت محنة وراحت ايام، عشق الناس جاع ويا التناول. هسه العشق قام اسمه keyboard، ونحقق احلامنا بمواقع التواصل. keyboard، ال keyboard، عيد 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 عيد، keyboard، عيد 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 عيد. قاعد يصارحوني على الخاص يقولون احبك وانا غافل، اكيد اللي يحب على الصورة مو ذوق. اي. على الاشتراك يقولون فاشل. اي. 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 لا تحزن على الدنيا وما فيها، فكنا ضيوف على اراضيها. الله الله. اي كمل. الله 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 الله. وهذا الذي يتألم ولا يتكلم وإذا انخدع ولا يخون، فليس كل مبتسم سعيد، ترى كل ابتسامة حزن شديد. ليش؟ طبعا انا والله العظيم اتمنى يوم الاقيك ببغداد ونتواجه. نتواجه؟ تطلبني فلوس؟ انت انا شوف تاخذ وياك صوره. على راسي والله، بس بشرط تجيب الدفتر وياك. جيب الدفتر وياك حتى تقرا لما القاك وياك. سد الكاك. ها؟ شنو؟ ما سمعك، يا ريت تعيد. لك صوتك مو كنا بعيد. لك شنو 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 انت مقدم شاعر، انت شنو انت؟ انت شنو انت؟ ما تقول لي شنو انت؟ شكرا شكرا شاعرنا الفذ فذ فذ فذ. شنو هاي؟ يلا اكو شنو ماكوش؟ الو.